ظلام أناسنا تعالوا للأمن أيا عمر بلادنا هلموا لليمن رأت رأفت في الإنسان عادت الغارة في الخيرات رأت رأفت في الإنسان عادت الغارة في الخيرات هيا هيا سلامتك هيا هيا سلامتك آياتنا ننسى آيات وما أناسنا تعالوا للأمن أيا عمر بلادنا هلموا لليمن لبث أناس ردود الوحوش أدنوش بأول أناس لبث أناس ردود الوحوش أدنوش بأول أناس نحن هدوا واتقوا الله نحن هدوا واتقوا الله شجاعنا الزعماء أيا زعماء أناسنا تعالوا للأمن أيا عمر بلادنا هلموا لليمن قبل كل ديالو أنكنا رقمات المالو قبل كل ديالو أنكنا رقمات المالو نحنا كل بقية نحنا كل بقية إمامنا الزعماء يا زعماء أناسنا تعالوا للأمن أيا عمر بلادنا هلموا لليمن تعصبنا وشيتنا تعصبنا وشيتنا إلى الإفساد جمعنا إلى الخسران يجلمنا شكرا جزاك الله خير. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.